فماش انتدابات في الصيف ان شاء الله؟ بالطبيعة هي ماكينة الانتدابات ديما تقعد تدور، فما لجنة فنيه، فما مدير رياضي، معناتها قاعدين يخدموا هذا indépendamment من ال saison، يعني يقدموا ال bilan نتاعهم للهيئة المديره، والهيئة المديرة هي اللي باش تقرر يعني في حكاية الانتدابات. ان شاء الله تو الرئيس يرجع لنا، يا ربي يقيمه سالم، وتصير معناتها برمجة كاملة. احنا déjà بدينا نبرمجوا للموسم القادم، فما انتخابات زاده باش تجي، donc التقييم يصير يعني في الايامات القادمة ان شاء الله.